هاي انا راويكم الاستقبال. تفضلوا تفضلوا تفضلوا، لا تستحون عيني، تفضلوا تفضلوا. هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم خميس، باكر جمعة، عزيمة عندي، فراح اسوي دولمة هنا بحديقتي، ماكم علاقة بهاي الناشرة. هذا الكرسي باعو، حطيت مي وثلج للعصافير خطية، زين، وخليت لهن هنا لأن مرات يجن هنا ما يشربن من هنا، قليل يشربن من هنا، فأكثر شي يشربن من هنا، فخطية كل شوية أفتح المي حتى ما يصير حار هذا، زين، حتى يشربن. وشلون كان يا ورداتي، شلون كان يا روح سارة، شلون كان؟ طبعا زرعاتي، حديقتي جميلة، زين، إن شاء الله راح تصير حديقة تخبل. مع هذا اللحم دني لثرمهن، دني لحشيهن، يلا اثرم ما اخلص واجيكن، لان وراي هواي شغلات. هسه طبخت تمن وراح اسوي، سويت العجينة وراح اسوي معجنات، فاريد العزيمة تطلع فد شي. يلا حبايب، بقى جبت الميز من الحديقة لهنا، بنيت البردة هيج حتى شنو اخذ هوا من هاي الغرفة ومن هاي الغرفة، وقعد اني هنا. هسه رشيت مي حتى اقعد هنا واستمتع. يلا راح اروح بعالم ثاني، القن صورة طارق، زين، لان صورة طارق كلش حلوة تريح النفس. هسه راح اعلقها واقعد اثرم، ولا خبرني حد اجاوب. يلا باي باي، احبكم كلش هواي. بنات هذا زنبوري، زنبوري تعال بوري، ولك تعال شوفوني روح، زنبوري تعال، خلي البنات يشوفنك. تعال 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 يا قلبي، تعال يا روحي. شوفنا بنات، ظل يحوم هنا، بس هنا ظل يلعب هنا، ما يدلنا غير مكان. بقى ولك وينك؟ يظل يلعب بس هنا، وينه؟ زين، يلعب بس هنا، يظل يفتر وما يروح بمكان ثاني، ما يجي علي. زين، فالحمد لله. حبيبي هو حبيبي. اكو وحده مصادقه زنبور، ها شوفن حديقتي الجميله منا. يلا خلنا نكمل بعد، ترى متلحم، خلونا نكمل. هلو من جديد، وهاي بعد ما خلصنا الدولمة ومسحت الميز وشلت الغراض وغسلتهن، بعد السنك صار نظيف. سدور شنو المعجنات، زين، فراح امسح هاي واحط الدهن واسوي الشنق وافتح الفرن. زين، حديقتي جميلة، تخيل الدار هاي دار كل شوي يقول حديقتي الجميلة. ان شاء الله يوم اشوف انا هاي كلها زرع، باعنا ورد الجوري شلعته حتى تكبر. زين، يا نخلص وارجع لكم. احبك كلش هواي، لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة. احبكم. انا سويت خلية النحل، ان شاء الله تنجح. وصباح الخير، تكملة الفيديو بعد دجاج حالاته نايمة بالقدر. طبعا هسه الساعة 7:07 الصبح، أنا قاعدة من 4، بس ما بعد ما جاني نوم، ظليت قاعدة بمكاني. صباح الخير من حديقتي الجميلة، صباح الخير ياسي، صباح الخير فلالية، هاي فلة وفلولة وفلافيلة، زين ريالية ولن البنات هنا. زين حياتي حياتي حياتي. طبعا ها زرع جديد طلع ما شاء الله. يا أحبكم بنات، أحبكم قد ما أحب الزرع. هلا وهلا ورجعت لكم. طبعا أنا دا أغيب، ليش أقول لكم هلا وهلا؟ لأن دا أغيب ساعات وأرجع أصور. بعد. خلصت الزلاطة، ذبيت عليها. باع الزلاطة شنو؟ فلفل وخيار وطماطة وبصل ودبس رمان وملح. زين، تطلع تجنن بنات. واهم شي تركنها، يعني قبل الغدا بساعة سوينها. باعن الدولمة ما كان علاقة باللون، باع تجنن تجنن، طعمها يخبل. زين، هسه من راس القدر اني هاي كليت وحدة، وهسه راح نودي للجيران. وهاي التمن، اللهم صل على محمد، ما سويته كله اصفر، من استوى وتهدر وخلص يلا حطيت بهارات حتى شنو يصير جزء بي اصفر وجزء لا. وهسه راح اسوي الشعرية. باع هنا الخضرة مسويتها الخضروات، وهاي التشريب يما راح يوقعن. زين، تشاهدني كارثة الكبرى. يلا باعن الدجاج، اللهم صل على محمد، مستوية غادية فرد مرة. زين، قعدت هنا قعدت اثرم وسويت لي قعدة وقعدت. زين، وبعد شنو؟ بعد ايش بقالي؟ بس الشعرية اسويها ويصير عندي كل شي جاهز، واقلي بالاخير، يعني قبل ما يجون بنص ساعة اقلي حتى هم ريحة الاكل تروح. وهاي انا وديك للحديقة. صدق سيف جاب لي نعال جديد صغيرون. يلا حلو. تعال، طبعا المطبخ صغير، ذني الاستكانات والقلاصات والدولكة وهاي حطيتهن هنا لان ما عندي مكان. شوية قبل من يجون اطببهن حتى ما يصير هوسة بالمطبخ. وزرعاتي يا زرعاتي، الله الدور بكل فيديو كل شوية تشوفون زرعاتي زرعاتي. شوف الله عليكم، شوفوا الجمال، يمو فديته. هاي تاج حاطتي لي، لا هاي انا شفت بيه. اخ يا ورد يا حب، ما شاء الله. فديت اللي يزهر اني فديته. بعن هاي بنات، هاي قزمة ابد ما تطول، قزوم قزوم يمو قزوم. هذا قزوم بس احبه. او هذا الورد، وهذا بيت الزنبور، الزنبور هنا يجي. زين، ان شاء الله تكبر حديقتي واجيب زرع هواي. هاي انا راويكم الاستقبال. تفضلوا تفضلوا تفضلوا، لا تستحون عيني، تفضلوا تفضلوا. ريحة غاز. واتس. ها سيف، ها سيف، باع سيف شو مسوي؟ اشترى دواشق، بس يمكن ريحة بيهن. هاي بنات ريحة غاز فرد مرة بالبيت. باعن بنات، اعتقد واقع عليهن فد شي ما اعرف شنو ريحته. ايع. زين، تارسة الغرفة ترس، فما اعتقد سيف يدري بهذا الشي. باعن خطية استوى اشتراهن، هسه راح اطلعهن وهو البيت. يما تخنق تخنق غرفة الاستقبال يخنق. بس باع شلون ترتيب، هو ترتيب، هو مرتب والله بنات، هو مرتب. اف مرتب، تلفزيون مشتغل. بنات حياتي انتن، باعن جمال، باعن جمال، الحمد لله. باعن باعن سويت، باعن لا خليت فتحة لها، ربطتها ربطتها. ما عندنا احنا بنات يتفلتن ويتمرقصن، ما عندنا بردات يسوون هيجي. ما عندنا، فربطتها الحمد لله. يلا روشن عالي، ارحبوا هذا العالي. مع بنات هاي الجهة ماكو تصير ثلج. اف يما اختنقت. يلا اروح اغسل ذني الدواشق وبعدين ارجع لك. والرقي وسوينا، اللهم صل على محمد وآل محمد. باعوا، هاي جارتي عاداتها نفس عاداتي. طبعا دزينا لها، غسلتهن، حتى منشفتهن والله زين، دزت لنا بيهن معدلة ما شاء الله. احب هيك جيران، لان انا هيك عادتي، فاحب الناس هيك عادتها تصير، يعني من ادز لك دزلي ها. السمك هاي حاط عمبة هاي. تحضيرات. أبو السوف سباح ومريش. زين، شيل الرقي سيوفك، جيبه حطه بالغرفة. هسه حتى من يجون اقول لك حط ثلج عليه قوالب، ماشي؟ شوف ابو السوف، شوف ابو السوف سيف الريحة. هاي التحضيرات، حضرت ترشي 3 و3 رابة والخضرة. شوف تعال اراويكم شو اسمه التمر شلون سويته. فتحنا الباب. سألتي وحدي. باع الترتيب، باع التمر شلون رتبته، باع الفنية مال التمر. عليكم حلو والله، كلش حلو بايك بقلاوي. او هذا لا تقولون ساري ليش حطيتيه من وقت، هسه من يجون ادز سيوف بيده glass او طاسة ثلج يذبها عليه مكعبات. محضرة الامور كلها. بابا اني سارة ما حد يلحق لي. يلا من مدح نفسه دمها. ابو السوف كل هذا ما اشوف. اول شي اروي كنا نقدر باع شلون لاجحة، باع لان اذا حطيت لحم جوا. باعني جمال، اللهم صل على محمد وآل محمد. باع جمال بنات. زين، كلش طيبة. يلا اروح اصب وجهي. باعن هاي الترتيب، سلاطة وذن السوالف. يلا بنات، هذا التمن هيك رتبته، حطيت هيك ترتيب حلو. بنات لا حد يقول لي سارة، لا يقول له ملتقى سارة جهدي. الحمد لله. زين هذا هو اودي. وهسه شوف بعد اللبن، نزل التمر، اي نزل التمر، نزل الرقي. اي بنات بعد ما اكلوا راسي كل المهم، وبعد ما خلصت وديت الاكل كله، خلصنا بعد ما عندنا شيء. اتمنى يكون بعد ما ناسين شيء. زين نسينا اللحم بعدين وداسي. هسه ايش راح اسوي؟ راح انظف المطبخ معه، انظف المطبخ وبعدين على ما يجي الماعين يكون سهلة، غسلة الماعين سهلة. okay نظفن ينغسلن ماكو شي، حتى لا ابقيهن لليل اغسلهن عادي. اهم شي هسه مع البنات الدراويش تكرمون النعال سيف جاب اليوم با طس طس، والله ما اعرف ليش، يا دراني سمنانة ما ادري، طس ما ادري ليش. المهم يلا شوف كم بعدين. احلى شي هي خبصة العزيمة، فعلا معي غيرا الاستكاين كان عندني ذهبي، حطيت هني شفتهن احلى صراحة، شفافات شفاف، حسيت ان حليم شفاف. يا بنات هذا تعال اتصب شاي تعبت؟ لازم دمار هنا، مو تشتغل بسرعة. كان ملزمته بالوقاية. شوف. Bye. يلا هسه الساعة 2، خل اروح اسوي هاي الهوسة هيج وارجع لكم، بس مو هيك يعني تخلص، لا، هيك وشغل دق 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 شغل. زين، اروح اخلص الشغل وارجع لكم. مثل ما علمتكم، طوس واحد، الماعين واحد، القلاصات واحد، خواشيق واحد، الاشياء الكبيرة واحد. صراحة أنا كله خلصت، وقت لي بس الطاوة قبل ما يخلصون، بس ما لحقت. هسه راح أبدي أغسل القلاصات وأضمهن، وأغسل الطوس وأضمهن، وأغسل الماعين وأضمهن، حتى ما يصير عندي هوسة. استراحة هسه، استراحة هسه، استراحة محاربة. Wow، لبن ودولمة وسمك. زين، بعد ما نظفت المطبخ بنات، والمطبخ دا يلمع صدق. ما راويتشن اياه، خلني اقوم اراويتشن اياه، لان تدرون بي انسى. اروح اراويتشن اياه واجي. طبعا غسلت الماعين، هاي الماعين ما بقى شي، هاي كله نظفته. بعد ما عندي الاكل حطيته كله حافظات، بقت بس هاي اخر شي. حطيت الدولمة، هسه اكل وبعدين اغسلها. عادي، مو عادي. هلا بزرعاتي، راح اروح اكل وارجع لكم. طبعا لهنا بنات اقولكن انتهى الفيديو، انتهت العزيمة، او bye bye. احبكن كلش هواي. اللي وصل لهنا يكتب لي رسالة وصلت، لان احبك. Bye.